السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور ديال الثيرموشيمي على الموقع www.exomaroc.com. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد الحاجة جديدة وهي الأونتروبي. حيت تسمى الأونتروبي ماشي هي الأونتالبي. أونتالبي سي سامبلومون كنا كنرمزو لها اش، سي أونتالبي. سي سامبلومون أونتروبي كنرمزو لها اس. حنا دابا أونتالبي سالينا منها، دونك دابا كنشوفوا أونتروبي. اللي ما شافش أونتالبي راجع الدروس الأخرين خاصو يكونوا ضابطهم، دونك باش يدخل معنا في هذا الدرس هذا سي سامبلومون بسيط بزاف. الوغ اونتروبي، قبل ما نشرحوا شكون هو الانتروبي اكسيتيرا، نديروا لا ديفينيسيون ديالو ونديروا شكون هو انتروبي ستاندار دو رياكسيون، ونديروا واحد دو اكزامبل اللي غادي ابليكيو لنا هذا لا تيوريم دو لوا دو اس، كيفاش كنحسبوا l'entropie standard de réaction باستعمال l'entropie standard l'entropie standard اللي عندنا هنايا. دونك سي سامبلومون غادي نتطرقوا، قبل ما نتطرقوا الانتروبي غادي نشوفوا واحد الحاجه كتسمى سبونطاني وهي تلقائي، يعني شي حاجه كتوقع تلقائيا. اكزومبل، الوغ عندنا واحد منحدر سي سامبلومون، لحنا واحد الكره هنايا، دوكا اش غادي توقع هاد الكره؟ غتهبط لتحت. دونك هاد العمليه هادي درت لها تلقائيا سبونطاني، يعني ما درنا حتى حاجه، دونك هي بوحدها اللي هبطات سي سامبلومون كتسمى تلقائيه، يعني واحد الحاجه تلقائيه. الوغ حنا نديرو اكزومبل اخر سي سامبلومون. الوغ عندنا واحد لا كونتيتي، واحد الجسم الكوب هنا. الوغ عندنا واحد الجسم سي سامبلومون، هاد الجسم هذا درجه الحراره ديالو مرتفعه، يعني سخون ساخن سي بيان. لصقناه مع واحد جسم بارد، صافي جسم بارد تري بيان. اشنو كيوقع هنايا؟ حاجه بسيطه، لا كونتيتي دو شالور كتنتقل من هاد الجسم الساخن للجسم البارد، يعني لا كونتيتي دو شالور كيو كتنتقل من الجسم الساخن للجسم البارد حتى كيوقع واحد ليكيليبر في الطومبيراتور، في درجه الحراره عاد كيوقف. دونك هاد العمليه اللي وقعت اش كي دارت؟ سبونطاني تلقائيه، ما حنا ما تدخلناش، سبونطاني شي حاجه تلقائيه سي سامبلومون. هذا هو سبونطاني سي سامبلومون نحتاجوها بزاف في هاد البارتي ديال اونتروبي. سي مين دابا نشوفو التعريف ديال اونتروبي. باش نعرفو التعريف ديال اونتروبي غادي ندير لكم واحد ليكزامبل باش تفهموا. الوغ عندنا واحد الجسم بارد، دونك سي بيان حنا نمشيو لجسم بارد ساخن سي سامبلومون يكون ساهل هادشي. هذا جسم ساخن، عفوا عندنا واحد الجسم ساخن يعني درجه الحراره ديالو مرتفعه. كنعرفوا ان اي حاجه درجه الحراره ديالو مرتفعه كيكون الجزيئات ديالو واحد الحركه كبيره، يعني ان لا موليكول ديال هذا الجسم هذا كيكونوا منبعثرين، دونك كيكونوا عشوائيين كما كنقولوا، لا انتظاميين، ديس اوردر يعني ما مرتبينش، صافي كيكونوا الجزيئات ما مرتبينش لانه كيكونوا فواحد الحركه كبيره، صافي. درنا واحد العمليه سبونطاني تلقائيه تحول هذا لواحد الحاجه بارده، دونك هذا الجسم هذا ولا جسم بارد. شنو كيتغير هنا؟ الجزيئات اللي كانوا مخربقين يعني كانوا ديس اوردر، دونك غادي يوليو اوردر، غادي يوليو مرتبين، دونك في هذا الجسم البارد غادي يوليو مرتبين سي سامبلومون. هذه هي اللي كتسمى لو اونتروبي، العمليه ديال الاونتروبي سي سامبلومون. الا جينا نشوفو هنايا لا فارياسيون دو اونتروبي هنايا ديال هاد الجزيء كتلقاوه مرتفع كبير بزاف. كل ما كان هاد الجزيئات هاد لا موليكول هادو لا منتظمين يعني عشوائيين، دونك هنايا ما مرتبينش ديس اوردر، دونك هنايا كتكون لا فارياسيون دو اونتالبي مرتفعه سي سامبلومون. وهنا العكس، دونك كل ما كانت هاد الجزيئات مرتبين كل ما كان دلتا اس منخفضه سي سامبلومون. يعني هنا التعريف ديال اونتروبي بكل سهوله، وهي مقياس درجه اللا انتظاميه العشوائيه في واحد السيستم تيرموديناميك بكل سهوله. الوغ نعطيكم اكزومبل اخر باش تفهموا. دونك عندنا حنا في الحاله سوليد، هذه بقى تخدموا عليها بزاف. الحاله سوليد كدير واحد ترانسفورماسيون، كتحول الحاله ليكيد، ياك سامبلومون الحاله الصلبه الحاله السائله بحال الثلج. دونك دابا عندنا ما بخرنا عطانا غاز، عطانا غاز، صافي سامبلومون سوليد ليكيد غاز، صافي. هذا التحول هذا كيتحول فيه
كيتغير فيه القيمه ديال الترتيب ديال هاد الجزيئات، يعني دلتا اس كتغير. تبع معايا السوليد كنعرفوا ان الحركه ديال لا موليكول ديال الجزيئات ديالو تقريبا منعدمه، تقريبا كتكون منعدمه، يعني انه سي اوردر، يعني مرتبين، يعني ما كيتحركوش بزاف، دونك راه مرتبين شي سامبلومون، يعني دلتا اس هنا كتكون مرتفعه. كل ما مشينا هكا كل ما دلتا اس ارتفعت، كل ما دلتا اس ارتفعت القيمه ديالها. سي بيان. الا درنا واحد ترانسفورماسيون من السوليد للليكيد، ولا من الليكيد للغاز، ولا من السوليد ديريكتومون للغاز، كتكون دلتا اس كتكون بوزيتيف، موجبه. عقلوا عليها صافي. دونك انفيرس حتى هو صحيح، العكس كيكون صحيح. شو معايا الا كان ايطا غاز هنا كيكون سبونطاني، يعني تيلقى هنا ما كيكونش تلقائي من الغاز للليكيد ومن الليكيد للسوليد، ما كنتدخلو هنا سي بيان، ولا من الغاز اون ديريكتومون للسوليد. هاد التحولات، هادشي التحولات غنقراوهم من بعد ونشرحوهم مزيان ونشوفو كيفاش كنحسبو الانطالبي ديالهم اكسيتيرا. سي بيان. الوغ كما كنعرفوا ان الغاز كيكون عشوائي بزاف، كيكونوا الجزيئات ديالو مخربقين بزاف، دونك كل ما مشينا كل ما كيترتب. دونك هنايا دلتا اس هنايا مالها كتزيد كترتب، يعني دلتا اس كتنخرط القيمه ديالها، ودلتا اس هنا ديما كنلقاوها نيجاتيف. دونك الا كان واحد ترانسفورماسيون من الغاز الليكيد ولا من الغاز السوليد ولا من الغاز السوليد، دونك هنايا شنو كيوقع؟ كتلقى دلتا اس هنايا سالبه. يعني تعريف بسيط ديال هاد انتروبي، وهو مقياس درجه لا انتظاميه العشوائيه بالنسبه لواحد سيستيم تيرموديناميك. شي سامبلومون حيت مع انتروبي سي لا دوزيام برانسيب دي تيرموديناميك، كتقراو في التيرموديناميك لا دوزيام برانسيب ديال الموديناميك، والدلتا اس عندها لا رياكسيون ديالها اكسيتيرا، ولكن ما نشوفوهمش دابا، نشوفوهم في الوقت المناسب ان شاء الله حيت نحتاجوهم. دابا حنا بغينا نفهمو الانتروبي ستوندار دو رياكسيون. دابا فهمنا تعريف بسيط على هاد الانتروبي شكون هي اكسيتيرا. دابا نشوفو دلتا اس. شوف حيت كتسمى اس، راه كاين اللي كيسميها هكا باش ما تخلطوش في ليكزامبل اكسيتيرا، كيسمى هاد اونطالبي، هادي كتسمى اونطالبي ابسولي. كتبوها هنايا انتروبي، عفوا انتروبي ابسولي، ابسولي. سي سامبلومون اون شوش كتصور هاد الكاميرا، سي تري بيان كتصور. دونك انتروبي، الا غلطت شي مرة كنقول اونطالبي كتلف لي صافي. انتروبي ابسولي. دونك وراها شنو كاين دلتا اس. دلتا اس كتسمى فارياسيون دو انتروبي. سي بيان صافي. سي بيان. الاسماء راه ضروري انك تضبطو. تبع معايا. دابا نشوفو انتروبي ستوندار دو رياكسيون، حيت كنهضروا على ستوندار يعني ايتا ستوندار، حيت كنهضروا على ستوندار يعني في واحد الحاله ستوندار، ايتا ستوندار. ستوندار راه شرحناهم في الحصص الفايتين، سي سامبلومون شي حاجه بسيطه، يعني انا كتكون لا بريسيون ديالهم كيكون 1 اتموسفير ياك، ودرجه الحراره كتكون 298 كيلفن. دونك هذه كتسمى ستوندار، وكنرمزو لها بهذا الرمز هكا دويره الفوق. سي بيان. يعني الا بغينا نسميو هذه سي انتروبي، انتروبي كنرمزو لها بدلتا اس، انتروبي ستوندار، ها هي ستوندار دويره دو رياكسيون، ها هي ار. سي سامبلومون اشنو كتساوي لنا هنايا؟ كتساوي لنا لا سوم، المجموع. شوفوا هنا المجموع ديال لو انتروبي ستوندار ديال لو برودوي ياك، ولكن راه مضروبين في هاد لا كونفيسيون ستوكيوميتريك. سكو سا كونفيسيون ستوكيوميتريك؟ هما هادو بحال هادو جوج هنايا، جوج هنا، جوج ثلاثة، ما كنساوهمش، كضربهم تما. يعني لا سوم ديال في اي وهو اللي عندنا بحال هذا جوج ياك، فاش ف انتروبي ستوندار ديال لو برودوي في ياك ناقص لا ميم لا سوم ديال لو كونفيسيون ستوكيوميتريك اللي عندنا في لا رياكسيون هنايا. دونك في ايتا ستوندار دو رياكسيون، دو رياكتيف ماشي رياكسيون، رياكتيف. دونك شنو هما لا رياكتيف؟ هما هادو ياك، ولو برودوي هما هادو صافي. البرودوي هما كيقولوا باللغه باش كاين نواتج، سي سامبل صافي. هادو المتفاعلات لا رياكتيف، وهادو النواتج لا
سامبلومون هادي لا لوا دو اس سامبلومون كنعاودوها صافي. غير ركز معنا وغادي تفهم مزيان. الوغ نشوفو اكزومبل الاول اشنو كيقول. ايوا هادشي. الوغ بعدا نشوفو واش الكاميرا كتصور. سي بيان حفظتو هاد الكلمه هادي دونك حيت ما فيا اللي يعاود هادشي دونك سي تري بيان كتصور. الوغ نكملو. الوغ عندنا اكزومبل الاول اشنو عاطينا جوج اكسبون هنايا جوج سي او في الحاله غاز ياك بلس او 2 في الحاله غاز ايطا غاز. دونك اشنو عطانا جوج سي او 2 في الحاله غاز. سي تري بيان. الوغ لي دوني اللي عاطيهم لنا ديما كيعطيهم لنا البروف. اشنو عاطينا هنايا لونتروبي ستوندار ديال سي او وعطينا لونتروبي ستوندار ديال او 2 وعطينا اونتروبي ستوندار ديال سي او 2. سامبلومون قالك ديتيرميني l'entropie standard de réaction ديال هاد الرياكسيون بكل سهوله غادي نجيو نطبقوها. دونك هنايا نديرو الانتروبي ها هي انتروبي ستاندار دو رياكسيون. اشنو كيساوي؟ تبع معايا كيساوي لنا لا كونفيسيون ديال لو برودوي عندنا شكون هو هذا. عندنا كونفيسيون واحد هو جوج ها هو جوج لا كونفيسيون ستوكيوميتريك فوا اش فوا انتروبي ستاندار ديال هاد سي او 2. انتروبي ستاندار ديال سي او 2 فين هو 214 يعني 214. سي سامبلومون حنا حلينا المشكل الاول موان. الوغ نشوفو المشكل الثاني موان لا صوم ديال لو رياكتيف هنا عندنا جوج إليمون جوج عناصر صافي. هاد الاول عندو لا كونفيسيون ستيكنيك هذا ما عندوش. هذا اللي عندو سي جوج حنا نضربوها في جوج فاش في لا كونفيسيون في سي او يعني في انتروبي ستاندار ديال سي او. سي او فين راها سي او هي سي او في 198 بلس حيت راه صوم مجموع بلس نشوفو اليمون جاي لا كونفيسيون هنا ستيكيوميتريك ما عندناش واحد دونك يعني واحد فاش في او 2 في سي او 2 هو 205 يعني 205. سي تري بيان. دونك الوحده هي كي الجول على الجول فوالا. الوغ هي الجول على كا فمور سي سامبلومون. الوغ شحال عطينا النتيجه هنايا. دونك هنايا جوج في هذا جوج 8 هنايا جوج هي جوج 4 يعني 428 ناقص جوج في 8 تعطينا 16 في واحد وغادي نمشي يعطينا هنا جوج هي 3 يعني 300 وكذا. نخدمو كالكول حنا شنو خاسرين نجيو نحسبو هنايا ثاني نغلطو نعاودو الفيديو. ايوا صافي علاش نعاود الفيديو حنا دابا هي زائد 205 سي تري بيان يعني 600 ناقص 601 غتعطينا 601. سي تري بيان. النتيجة هنايا يعني 428 ناقص 601 غتعطينا موان 173 جول بار كيلفن فوا مول. ياك بعدا الوحدة ما تنساوهاش شي سامبلومون حنا حسبنا دلتا اس يعني لا انتروبي ستاندار دو رياكسيون. الوغ نمشيو لكيستيون لاخر دو باش اننا نخدمو. الوغ شفنا شويه ولكن معليش نساليو هاد الكيستيون هذا نساليو لا فيديو حتى الحصه الجايه ان شاء الله نكملو واخا كتبين ندير بارتي ثانيه ولكن صافي علينا. الوغ نشوفو اكزومبل 2 شنو عطينا 2 او 3 يلا سي بيان. هذا حاجه اخرى عاوتاني عطينا 3 او 2 ايطا غاز سي سامبلومون صافي. الوغ شنو عطينا هنايا او لا عطينا لو انتروبي ستاندار دو رياكسيون عطينا القيمه ديالهم وعطينا انتروبي ستاندار ديال او 2. اشنو قالنا اشنو بقى قالك ديتيرميني انتروبي ستاندار ديال او 3 سي سامبلومون غادي نطبقو لا ريلاسيون ديالنا بكل سهوله. الوغ عندنا انتروبي ستاندار دو رياكسيون شحال كتساوي انتروبي ستاندار دو رياكسيون كتساوي 100
137. سامبلومون شحال كتساوي لنا؟ 137 كتساوي لنا لا برودوي ها هما لا برودوي، لا كونفيسيون اللي عندنا هنا هي 3 ها هي 3 فوا اش فوا ما يسمى ب اونتروبي ستوندار ديال او 2 يعني 205. سامبلومون حنا سالينا لا برودو ناقص نشوفو دابا لا رياكتيف. لا رياكتيف اشنو عندنا هنايا لا كونفيسيون سيكوميتريك ديال لا رياكتيف ها هي يعني جوج، ها هي جوج فاش في اونتروبي ستوندار ديال او 2 هو اللي كنقلبو عليه يعني نسميوه اكس فوا اكس، نديرو اكس صافي يعني اكس اللي كنقلبو عليه. دابا بحال كنحلو شي معادله صافي، دونك هنا نجيبوه لهنا وهنا نجيبوه لهنا يعني غتعطينا من جوج اكس شحال كتساوي هنايا 3 5 15 3 في جوج هي ها هي 6 يعني 615 ياك بعدا هو اللي جبنا لهنا ناقص 137 دونك إذا قلنا هنا إكس كتساوي لنا 600 هنا ناقص واحد مع 5 هي تولي 4 78 دونك نعاودوها نشوفو شنو هي هاديك نشوفو نتأكدو باش منعاودوش الفيديو. سيدي هي هاديك دونك هنايا حنا كنقلبو على اكس دونك اكس كتساوي 478 مقسوم على جوج دونك كتساوي لنا 239 جول على كيلفن فوا الموال سي سامبلومون. هادشي علاش كنقلبو دونك هنايا الانتروبي ستوندار ديال او 3 سي سامبلومون شحال كيساوي 239 جول فوا الموال سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم ونتلاقاو في كور جديد ان شاء الله بالنسبة للتيرموشيمي.